السلام عليكم الاخوان، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وعيدكم مبارك سعيد، تعيدوا تعاودوا ان شاء الله بطولة العمر ومغفرة ديال الذنوب ان شاء الله باذن الله. الحمد لله دابا عاد صلينا صلاة الفجر، الله يتقبل منا ومنكم. وبطبيعة الحال اش كنديروا دابا؟ غادي نفرشوا المصلى ديالنا ديال الحي ديالنا كما كتشوفوا مع ولاد الدرب. بطبيعة الحال الله يسر الامور، كلشي متعاون، كلشي داير يد في يد باش ان شاء الله تفرش المصلى بخير وعلى خير ان شاء الله. بطبيعة الحال هادشي هذا من العادات ديالنا، كما كتعرفوا ذاك العام ما قدرناش اننا نضحيو، والحمد لله العام دغيا دار، العمر دغيا كيدوز. العام هذا ان شاء الله غادي نضحيو باذن الله. الانسان خاص انه يستغل هذه الفرصة هذه ديال العيد، يفرح، ينشط، يضحك، لان هذه الفرصة هذه كتجي مرة في العام، الانسان خاصو يستغلها. الله يسر الامور ان شاء الله. غنشارك معكم هذا النهار هذا كامل كيفاش غادي يدوز ان شاء الله من A حتى ل Z. الله يسر الامور. كيف ما كتشوفوا ولاد الدرب راهم خدامين دايرين يد في يد ان شاء الله باش تفرش المصلى. الله يسر الامور. الخير الاخوان راه من العادات ديالنا كما قلت لكم، راه كل عام كتفرش المصلى وكنتعاونوا عليها كاملين. وبطبيعة الحال كاين السي اليزيد تا هو ولد الدرب، تا هو كيتطوع وكيقاد ال sono تسمع صلاة العيد ان شاء الله. هادشي هذا الاخوان فين كنشوفوه بزاف في الاحياء الشعبية، كنلقاو الجيران يعني ساكنين بعضياتهم او حدا بعضياتهم يعني من سنوات وكيتعاونوا بعضياتهم، كل مناسبة كيتعاونوا، ماشي هذا احسن من هذا او هذا عنده على هذا. داك التضامن ديك اليد في اليد هي اللي بغيناها، وما بغيناش غير فقط في المناسبات ولكن في العام كامل. اليزيد الله يعطيك الخير، الله يرحم لك الوالدين، الله يبارك فيك، الله يحفظك السي اليزيد، الله يجازيك بخير ان شاء الله. السي اليزيد بارك الله فيك، الله يحفظك السي اليزيد. اولاد الدرب هما اليونس. عيتي عيتي ها مسكين، ما نعستيش؟ لا. علاش ما نعستيش؟ جا ديري الفرحة ديال العيد ياك؟ افرح فرح ونشط، فرح ونشط بوجلود. كيفكر في بوجلود؟ انا كنفكر امتى نهز الكاميرا. الاخوان غادي نلبسوا ان شاء الله الحويجات ديالنا، الله يسر الامور. سمعوا لي الاخوان، سمعوا لي التكبيرات، اللهم بارك، سمعوا لي التكبيرات. الله اكبر لله الحمد. كروسه كما كتشوفوا المصلى اللهم بارك غادي وكتعمر، الناس كيتوافدوا، الله يسر الامور. الله اكبر الله عفاد. واش مباركة، سلم معايا انا، واش مباركة، كل خير، ايه تعاود موقف النعاس. ها سليمان ما تعاودش، الله بخير، راح تقول سليمان. واش مباركة، واش مباركة، مايكل جاكسون. واش مباركة، واش مبروكه. الاخوان ان شاء الله نطلعوا الدرون، ان شاء الله نبينوا واحد الفيو اللي زوين بزاف في المصلى. انتم الاخوان كما كتشوفوا اللهم بارك، نطلعوا هذا الخير دابا ان شاء الله، الله يسر الامور. الاخوان وصلت وقت صلاة العيد، نصلوا دابا، نصلوا دابا ان شاء الله. وإقامة الشعائر والتكبير في هذه الأيام المعدودات. المهم الاخوان ان شاء الله مع السي عبد الله غادي نديروا العلاقة، غنصاوبوا العلاقة هو باش نعلقوه الخروف ان شاء الله. اللهم يسر، اللهم يسر. ايوا الاخوان بعد ما سالينا ديالنا غادي ندوزو ديال الناس، يسر الامور. انا راه كل عام كيكونوا عندنا الناس كيعيطوا علينا باش اننا نمشيو عندهم باش نباليو، فهمتوا الاخوان؟ لانه العيد الاخوان هكذا باش كنخلقوا حنا الاجواء، هكذا كتمشي عند هذا تمشي دوز الحولي ديالو، كتمشي عند هذا كذلك هذا هذا هذا، وهي غادية كتجي عند ولاد الدرب كيشوطوا الريوسه، كتخلق l'ambiance ديال كتخلق l'ambiance ديال العيد. مثلا انك دوزتي على دياك وجالسه في الدار مقنط، ما كتضحك ما مبغوبش، داكشي ما خدامش الاخوان. العيد الانسان يخلق يضحك ينشط يخرج هنا يفوج هنايا، ما تقول شي حاجة سميتها النعاس ما كايناش الاخوان، لانه العيد كيجي مرة في العام، الانسان يستغل الفرصة وعيد بخير وعلى خير. الله يسر الامور الاخوان. دابا حنا غاديين فين؟ اكادير باي ان شاء الله. ترى لي ال matériel وا ما عليكش الابا، هيا الاكسجين اكسجين بومبي. ان شاء الله ما بارك الاخوان. ال finition. الاخوان، وحنا دابا راه يلاه حنا الاخوان كما كتشوفوا، الله يسر الامور. سي هشام، قول لنا هاد الجلدة هادي ديالاش؟ هذه ديال الراس، هذه ديال الراس. ديال الغلمي، اللهم بارك. عرفتي الاخوان، هاد الجلدة هادي راه كنسلخوا فيها وكنحاولوا ما امكن ان ما نتقبوش ديك الجلده، لانه الناس ديال بوجلود ديال في اكادير هنايا وما عارفين علاش السي هشام. باش ما تبانش. باش ما يبانش العيب ديالها. شوفوا الاخوان، شوفوا السي هشام شنو مخبي لينا هنا. وهشام، وهشام شنو مخبي لينا هنا اخويا؟ اش هادشي؟ هذاك الراس تاع يمين تانت. مين تانت، اللهم بارك. ربي، شنو كديروا؟ اش كديروا؟ ها؟ غادوش. كتقادوا الجلود باش ما يعطيوش الريحة ياك؟ دي الماء. الا ما هو الاجواء ديال ما كتخلقوا الاجواء راسكم براسكم. المهم الاخوان، الحمد لله وصلنا بخير وعلى خير. اش بالك السي عبد الله، كي دايرت الاجواء؟ الحمد لله، الامور غادية مزيانه. هذا هو العيد الاخوان، الانسان يخلق الاجواء، يخلق الاجواء. سير عند هذا، سير عند هذا، سير قليل الغرض هذا. الحمد لله، الحمد لله الاخوان. دابا نمشي نشوفوا ولاد الدرب، شوفهم كيشويو الريوصه، العيب هذاك الشيء، نخلق الاجواء معاهم. عرفت الاخوان، واحد القضية لاحظتها، لقيت حتى ولاد الدرب ما دايرينش، ما كيشويوش الريوصه، الكرعين الى غير ذلك. الدراري كيشويو الريوصه قلال بزاف هذا العام هذا، سبحان الله العظيم. اما الاخوان، لقيت الدراري الدخلة ديال الدرب ديالنا كيشويو في الريوصه، واخيرا لقيت الدراري كيخلقوا الاجواء. الاخوان، با كريم، شفتك تعريتي عليهم اخويا. ها الله يسهل عليك، الله يسر، الله يسر الامور. انتم كاينين في الصاد الاخوان، راه لا اله الا الله، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان. انا نعرف واحد القضيه، كيفاش كتفرقوا بين الريوصه ديال الناس؟ كتبقى عاقل عليه وصافي، كتبقى كل واحد كتقول لي هذا عقل على ديال هذا، على ديال هذا، على ديال. سبحان الله العظيم. بعض المرات راه كتنسى، بعض المرات كل مرة. كتنسى بعض المرات، سبحان الله العظيم. الاغلبية كنديروا. ولكن شوف شوف، ايوه. سطوله. ايوه. كنا سطل. كره سطله، سطوله الاخوان، سطوله، كل واحد والسطل ديالو باين، oui. معنا هذا السيد هذا ذكي بزاف، كيبقى يعقل بزاف. اللهم بارك، اللهم بارك. الراس ديالك هذاك يا سيدي، اللهم بارك، هذه معزي هذا. هذا هو العيد. هذا هو العيد. هو. سبحان الله العظيم. داير في السما، داير في السما. دابا هذا باقي غادي تخرج ليه العقل ديالو وداك الشيء كامل. رباعي رباعي. شي بارك بحال هكا. وشوفوا الاخوان، دابا الدراري فاش كيبريباريو، ما كيبريباريوش الحولي، كيبريباريو والو. والله ما كاع ما كاين الحوايج، حنا وخلينا الديكور ديال الحولي، الديكور ديال الحولي. انا كان هكا. ها شنو كيبريباري ياسين الاخوان، ها شوف كاش كيبريباريها. علاش دا داك الراس ديال المعزي؟ الاخوان راه باقي مرونة، راه مازال مرونة شي حوايج، مازال كاع ما مشيت للدار، مازال كاع، سبحان الله العظيم. ماشي باقي ندوش نرتاحوا، والفطور راه ما فاطرش الاخوان، يعني صعيبة شوية. والمبادرة ديال اضحية العيد واضحية ياتي، سبحان الله العظيم. الحمد لله، الحمد لله، خلقوا الاجواء. فين هو الراس ديالي؟ يلاه باش كتفرق دابا الريوسه؟ يلاه دابا خويا كريم، كيفاش كتفرق الريوسه ديال الناس؟ ها هما دابا، ها واحد ياك. دابا هاد وحده، ها جوج. ها ثلاثه. ها ثلاثه. يلاه السطل. دير هاد السطل. يعني انت حتى انت كي بحال الدراري اخرين كتعرفوه بالسطوله. لا، ماشي السطول، كتهزو ماشي كتهز، كتخلط كلشي. كتهز هذا، كترمي، كيتشوط، كتعطيه للدري يتفينا. يتفينا، وكيفاش كيفيني؟ finition. عاودي كعب، اسمع عليك. كيتفينا، كتهز عاوتاني، كتهز هاد السطل دابا هو. هي سير. ها هو راه محطوط هنايا. محطوط تما. محطوط هنا. انت يعني كتهزو مثلا ديال جوج عائلات كتحطوهم تما. انت ولكن كدير الاخر من هنا والاخر كتشد لهم الحساب، عارف انت هذا ديال الغوز، هذا راه ديال الزرق. صافي. بس اللي كيفيني ديال تاع الزرق كيتحط هنا، كيكحز هذاك. صافي الاخوان، قنعوني والله الا قنعوني، بحال الدراري الاخرين. ها هو يقول لكم الكلمة. كاين صحاب سمر عمر، كاين صحاب سمر عمر كيشدوا الراس، كيخلطوا داك الشيء وكيحشيو. المهم احنا المهم شوف، اهم حاجة الانسان يخلق الاجواء ويدوز العيد بخير. هذاك الشيء اللي كاين ديما التشارع. اللهم يسر. ديما التشيرة.